يحدث كثيرا أن يتعرض فيديو مهم لتلف مريب، إما قد يمنعه بشكل كلي من الاشتغال أو يشتغل ولكن مع بعض المشاكل كالشاشة السوداء أو عدم تزامن الصوت مع الصورة. في حلقة اليوم نقدم لكم برنامجا من شركة وندرشير يريحك من هذه المشاكل. رقم تي في. يساعدك برنامج وندرشير فيديو ريبير على إصلاح مختلف أنواع الفيديوهات التالفة مهما كان سبب الإتلاف، سواء مشكلة في بطاقة الذاكرة تسببت في إتلاف الفيديو، أو مشكلة أثناء نقله من جهاز لآخر، أو حتى الإيقاف المفاجئ للجهاز أثناء التسجيل. عوامل كثيرة تتسبب في إتلاف مقاطع الفيديو، يمكن للبرنامج أن يساعدك في إصلاحها. والشيء الرائع أنه يدعم كل أنواع الأجهزة بما في ذلك أجهزة الأندرويد، الحواسيب المحمولة، ويندوز وماك، طائرات الدرون، بالإضافة إلى كاميرات DSLR والرياضية، وكذلك الذاكرة الخارجية بكل أنواعها. يمكن للبرنامج إصلاح الفيديوهات الصادرة من أكثر من 15 شركة ككاميرات شركة فوجي فيلم وجو برو وكانون وأجهزة شاومي وسامسونج وأبل وكذلك أواوي وغيرها. عند تحميل وندرشير فيديو ريبير وفتحه ستظهر معك واجهة بسيطة وسهلة الاستخدام، مما يسهل طريقة العمل على البرنامج. كل ما عليك فعله هو الضغط على أضف فيديو وابدأ في الإصلاح. عندها قم بالبحث عن الفيديو التالف، سواء كان موجودا في القرص الصلب أو من جهاز خارجي كفلاشة USB أو كاميرا أو هاتف من خلال ربطه بالحاسوب. يدعم البرنامج أغلب تنسيقات الفيديو الموجودة بما في ذلك MP4 MOV M4V، لذا لن تواجه مشكلة في مسألة التوافق. بعد ذلك سيبدأ البرنامج مباشرة بإصلاح الفيديو. قد تستغرق العملية بعض الوقت حسب حجم الملف. عند الانتهاء قم بتصدير الفيديو إلى المسار الذي تريده في الحاسوب لتستطيع تشغيله بنجاح وبدون مشاكل. يصلح البرنامج جل المشاكل التي تظهر على شكل فيديوهات بدون صوت أو بشاشة سوداء، أو مشكلة التزامن الصوتي مع المقطع، أو حتى التشنجات الصادرة بدون سبب من المقطع. البرنامج يتيح لك نسخة تجريبية محدودة الاستعمال والمميزات، ونسخة مدفوعة للاستفادة من كل الميزات بدون قيود. يمكنك تحميل البرنامج من الرابط الموجود في خانة الوصف. كل هذا شرح مفصل حول طريقة إصلاح أي فيديو تالف بواسطة برنامج وندرشير فيديو ريبير. اتركوا تجربتكم للبرنامج أسفل في التعليقات، ونلتقي في تقرير قادم على رقم تي في.